Ja, es war natürlich ein schwieriges Spiel طبعا كان gegen ماتش einen صعب جدا starken ضد Gegner منافس صعب جدا auf für uns nicht gewöhnlichem في Boden. ظروف وارضيه مش متعودين عليها. Und ja, ich glaube, wir haben das Spiel gut اعتقد analysiert. ان احنا حللنا الماتش كويس Wir haben eigentlich والمنافس genauso كويس، gespielt هم lange لعبوا Bälle, بالظبط اللي انا physisch sehr عارفه، stark, ولا هم auf die يلعبوا ان zweiten هم يلعبوا على Bälle الكره الثانيه، und هيلعبوا كور hohe طويله، pressing, هيلعبوا على Physikkraft الضغط und والعامل unter Druck البدني setzen. ويحاولوا يحطونا تحت ضغط. Es ist ab und zu gelungen. Sie في hatten بعض auch die eine اللقطات oder في الماتش andere قدروا Chance. وقدروا يخلقوا بعض الفرص. Ufa hat ein sehr gutes Spiel gemacht auch. وأوفا عمل ماتش كويس قوي النهارده. Und wir haben leidenschaftlich verteidigt. واحنا لعبنا النهارده بشغف Und واصرار wir كبير hatten جدا، auch nach vorne die eine وقدرنا oder نخلق andere فرص Möglichkeit. كتير كمان النهارده Also in der ersten Halbzeit wie auch الشوط schon in der الاولاني zweiten والشوط Halbzeit. التاني كمان لغايه الاخر بنضيع. Wo wir eigentlich ein Tor schießen كان müssen. لازم نجيب جول من الجول اللي احنا ضيعناها دي. قبل المباراة يمكن في كان وقت في الشبيل شغل كتير قوي قوي لإعداد هامزي وتحضير فيل المباراة جابايتت دان في دي سبيل لعيبة في فوربريتون اللعيبة في كانت مركزة ديتايلز كلمنا دي سبيل عن وان اوخ ان زي كونسنتريت زاغن زي اونسلان بس ايبا دي فوربريتون زوم سبيل ولا فورم Ja, سبيل. wir sind ja so 3 Tage vor dem Spiel sind wir hierher gekommen, احنا جينا قبل الماتش بثلاث ايام عشان نبدا ان احنا نخش في الاجواء ونتعود على الجو. فيديو فيل gearbeitet, اتفرجنا haben على gezeigt, wie sie افلام، spielen, اتفرجنا على فيديو كتير جدا، حللنا offensiv, فيهم defensiv لقطات، كم لقطات كبير جدا، كم ماتشات كبير جدا دفاعيا هجوميا، وبدانا ان احنا نحاول نطبق ده في ارض الملعب في التمرين. وبدات ان انا ادي محاضرات يوميه ان انا اقول للعيبه هم هيلعبوا ازاي واحضرهم كويس. اللعيبه كانت مركزه جدا ونفذوا كويس قوي كل اللي انا عايزه. النتيجه مقبوله، كان نفسي طبعا ان احنا نجيب جون، لكن لازم نحتفظ بالاجوان دي للقاهره بقى ان شاء الله. ونتمنى ان احنا يبقى عندنا دعم عظيم من جمهورنا، جمهور النادي الاهلي بدعوه. انا عايز الملعب متقفل ان شاء الله، وعايز بقى كمان يبقى جمهور مش بس حاضر، ان هو يكون اللاعب رقم واحد، يبقى بيولع الملعب معانا طول كل دقيقه في المباراه لغايه الاخر. هم فرقة قوية جدا على فكرة، بدنيا بيجروا كتير جدا، فمحتاجين دعم جمهور كبير طول الوقت عشان نقدر نكسب ماتش زي ده، عشان نقدر نتأهل للنهائي إن شاء الله. هل خطة الإعداد قبل مباراة الذهاب هتختلف عن خطة الإعداد بعد مباراة الذهاب؟ Vorbereitung dann zum ersten Spiel anders als die Vorbereitung zum Rückspiel. Nein, also ich werde das Spiel nochmals anschauen und wenn du natürlich vorgängig nur die Gegner analysierst, die hier gespielt haben, ist das natürlich ein bisschen anders, als wenn du dann die eigene Mannschaft mit dazu nehmen kannst. Also das ist in dem Sinne natürlich besser, weil die Spieler auch merken, wie sie gespielt haben und was dann schlussendlich auf dem Platz kommt. التحضير نفسه مش مختلف كتير، هتفرج على فيديوهات كتير جدا وابدا ان انا احلل الماتشين، الماتشات بتاعت مازيمبي اللي قبل كده، لكن معايا ميزه المره دي ان انا معايا ماتش اللعيبه لعبته، فاللعيبه هتبقى اقدر ان انا اوريهم عملي اللي هم ضد المنافس اللي هو هيلعبوا ضده، ايه اللي عملوه كويس، ايه اللي عملوه وحش، نقدر نشتغل عليه. اخيرا هو قال ايه للعيبه بعد الماتش؟ Was haben Sie den Spielern gesagt dann als letztes dann nach dem Spiel in der Kabine? Sie haben gratuliert für die Leistung. هنيتهم على الاداء. Das Spiel noch nicht gelaufen. وقلت لهم ان احنا ما خلصناش، ما تاهلناش، احنا 0-0، ما عملناش اي حاجه. الفرقتين عندهم نفس الحظوظ، ولازم نبقى عارفين كويس جدا ان اي هدف على ارضنا بيتحسب باثنين. ما حدش هنا جاب اجوان، لو هم لا قدر الله جابوا اجوان فينا هيبقى لازم نجيب اجوانين، ده هيصعب علينا المباراه، فلازم ان احنا نكون، احنا لسه ما تاهلناش، قدامنا شغل كتير. مستر كولر، يعني هنا بنسمع كتير عن الاصابات الموجوده للفريق، ودكتور احمد جاب الله بيتعرض لهجمات كتيره، عايزين نوضح الحاله والصوره. Gerne dann darüber sprechen über die verletzten Spieler und die Rolle von ihm. Ja, also ich muss mal grundsätzlich sagen, أنا عايز أقول dass حاجة واضحة جدا. Ist, أنا شايف إن دي حاجة وحشة جدا، passiert, ja. وأنا غاضب also, جدا من إن بيتقال عليه الكلام ده في الإعلام. ده تالت دكتور يجي لنا في الفريق، وده بالتأكيد أعظم وأحسن وأفضل دكتور أنا اشتغلت معاه في النادي الأهلي. إحنا بنتكلم دايما مع بعض على طول، التواصل بينا كويس قوي، هو صريح وصادق دايما وشاطر جدا في شغله، وأنا متضايق جدا إن بيتكلموا عنه دايما كده، وده مش حقيقة. عندنا إصابات فعلا،
عندنا سبع اصابات حاليا، ثلاثه منهم مصابين مع منتخبات سواء مصر او منتخبات بلدهم مش معانا. مع ياسر Champions League Spiel, wo er لما اتصاب اصابه اللي اتصابها في ماتش دوري الابطال بياما بعد ما عمل كشوفات مظبوطه ودقيقه قال لنا من اول على طول ان هو هيقعد 8 اسابيع مصاب، يعني اصابه كانت محدده. وياسر خلاص الحمد لله الاسبوع الجاي هيبقى يتمرن معانا، ودول سبع اسابيع ونص، يعني كمان مرجعه بدري عن الميعاد اللي قال هو من اول يوم. الجمهور هو اللي بيوصل له معلومات غلط، الناس اللي في الاعلام وبره بيتكلموا ما بياخدوش معلومات ويبنوا عليها معلومات خاطئه. بتمنى بطلب منهم يهدوا شويه وما يتكلموش على حاجات داخليه هم ما يعرفوش عنها حاجه.